هواي شغلات ظنيت تسويهن عادي، ادز لك رسالة وتشوفها، انت تشوفها وما تجاوب، الخلل بالشبكة عادي. اتصل بيك مشغول، من حقك نلتمس للمسلم 70 عذر، بس ما اشوفك وعين بعين وتسوي نفسك ما تعرفني، هاي واقفة كلش. ادري شنو ماما وياك، مستحي من ماما، ما تقدر تسلم علي قدامها. مو هي نفسها ماما من كنتم مع بعض وافوت تسلم علي بعيونك، ادري هي مو نفسها. بالكلية من نفوت من قبالك ما تحكي وياي، ليش مرتبك؟ مو نفسهم هذول الناس اللي حواليك كانوا من نفوت تاخذ لي تحية، هسه على الاقل لا تاخذ تحية، ابتسم من تشوفني. ترى الابتسامة بوجه المسلم صدقة، ولكن انت لا، قطعت المعروف في يوم وليلة، ولا كأنك تعرفني، ولا كأني اني ذاك اللي ما اقول لك انطيت هدايا ونتكلم بالماديات، لا، بس اقول لك انا انطيتك عمر، شعلت نفسي شمعة حتى انت تشوف، واني احترق عادي بس في سبيل انت تشوف. وعادية اهلي والناس اللي يحبوني على مودك لان حذروني منك قالوا بالذات، قلت حاشا وياي مو بالذات، بس ما ظنيتك انه لا تكون بالذات، وكلامهم هم صحيح، وخسرت خسارة كبيرة، عفتهم اني وبالتالي عفتك، وهواية حزنت على نفسي لان اشوفك عين بعين وكأن بعمرك ما تعرفني. قبالك اني سوي نفسك ما تشوف، قصدك تعذبني حتى اتعب وعوف، الله يعلم بعد مين عندك ششوف، الله.